والمشاهير. كونوا معنا كل أسبوع يوم الجمعة بين الساعة 9 و10 مع برنامج مع المشاهير. إعداد وتقديم علاء الجوهري عبر كلام صوت الحلم وراديو المشاهير اللبناني. مع المشاهير. رامون سمر دقدوق منورتينا. بنعرف انك manager مهم لابو مرعي كروز، هالشركه العريقه جدا وكل سنة عم تتطور عن سنة. تسلم لنا يا رب. اول شيء تشرفت بمعرفتك، ثاني شيء بتحب خبرك عن ابو مرعي كروز. نعم. نحن بلشنا من June already، وهلا اخر رحله لنا ب 20. نحن بنروح خمس جزر اللي هن الانيا، كاستيلوريزو، ميكونوس، سانتوريني، مارماريس. بكل جزيرة بنقعد بين 10 و 16 ساعة. هيدا برات ال cruise. ال cruise it's small boutique cruise، 5 stars hotel، بتنطلق من port بيروت. okay، كل احد، من الاحد للاحد. okay، شو بدي خبرك عن الكروز؟ شو في بقلبها؟ بدك تجربها لتحس فيها. في بقلبها صالتين للسهرات، حبلش فيهم، اللي هن Stars Lounge و Reflection Bar. في بقلبها مطعم، في بقلبها كازينو، spa، beauty salon، duty free، play room لل kids، وفي بقلبها جيم، في بقلبها jacuzzis، في بقلبها sauna massage. okay، كل هول موجودين فيها. It's a small boutique cruise، 5 star hotel. ال owner it's mister مرعي، ابو مرعي، واسمها AMC ابو مرعي Cruises. Okay، نوجه له تحية لمستر مرعي ابو مرعي.